عليكم حبايبي، شلونكم؟ جمعة مباركة على الجميع، ان شاء الله بخير. متابعيني الله يحفظكم. طبعا البارحة اليوم راح طبختنا نسوي فاصوليا منقعتها من البارحة، بس انا ميها، طبعا راح اسويها ميها. هاي خليتها وخليت شوية فسنين ثوم وخليت المعجون. حبايب قلبي، هنا عندنا التمن، هسه التمن هنا، هسه راح اضيف التمن حبايبي. هنا راح اخلي معلقة ملح، هنا معلقة ملح. هسه بالنسبة لهذا التمن حبايب قلبي، هنا عندنا الفاصوليا هم بعد هم مستوية، وارجع لكم حبايبي. حبايب قلبي، هاي بالنسبة للفاصوليا صارت تخبل. طبعا انا ميها، طبعا ما اخلي عليها مي ابد، كلش طيبة تصير بنات والله العظيم، وجربوا وشوفوا. صارت تخبل كلش طيبة، فاصوليا تخبل. هاي عندنا هنا التمن، تمن هم يعني ما شاء الله استوى. مع السلامة حبايبي.